كشف سيف الدين العلمي لاعب فريق الرجاء الرياضي سابقا خلال بلاغ لوسائل الإعلام نشر عبر محاميه أن النادي الأخضر توقف منذ دجنبر 2018 عن الوفاء بالتزاماته المالية تجاه اللاعب، بالإضافة إلى عدم دفع أجوره وجميع المبالغ المتفق عليها من منح التوقيع والمباريات ومكافأة المردودية والأهداف المتفق عليها. وحسب البلاغ ذاته أن الرجاء لم يجب عن مختلف المطالبات والرسائل التي وجهت له من قبل العلمي ووكيله ومحاميه، مضيفا أنه إزاء ذلك قرر اللاعب تقديم دعوى أمام غرفة النزاعات التابعة للجامعة الملكية لكرة القدم، والتي قضت بتمكين العلمي من مستحقاته. وأضاف البلاغ نفسه أن القضية رفعت إلى محكمة التحكيم الرياضي الطاس، والتي أعطت هي الأخرى الحق للعلمي، وقضت على الرجاء بأن يؤدي إلى العلمي مستحقاته. وجاء في البلاغ ذاته أن العلمي لجأ إلى الهيئة التأديبية التابعة لجامعة الكرة بصفتها الهيئة المختصة، والتي عاقبت النادي الأخضر بغرامة مع منعه من الانتداب بهدف إجباره على تأدية مستحقات العلمي. واختتم البلاغ أن العلمي وجه مراسلات مباشرة وغير مباشرة منذ أكثر من 4 سنوات دون أن يتلقى أي جواب من النادي، وخلال الأسبوعين الأخيرين لم يمر يوم واحد دون أن يقوم العلمي ومستشاروه بالتواصل مع الرجاء من أجل محاولة إيجاد حل مقبول للطرفين.